ومساكم الله بالخير والنور والسرور. شخباركم حبايب قلبي؟ يا رب تكونون بصحة وعافية. معاكم شهد، وفيديو اليوم راح يكون الحلقة الثانية لسلسلة مواضيع تعريف الحريق اللي موجودة بالقناة. وهذه الحلقة راح تتكلم عن أنواع الحريق وكيفية الوقاية منها، فخلكم جاهزين. بس قبل لا أبدأ بالمادة أتمنى أنكم تشتركون بالقناة وتفعلون جرس التنبيه وترسلون هذا الفيديو لكل أصدقائكم ومعارفكم وحتى أهلكم، علشان الكل يستفيد من هذه المعلومات القيمة ويكون هذا الفيديو سبب بإنقاذ أرواح الناس. ونقول بسم الله الرحمن الرحيم ويلا نبدأ. الحريق بشكل عام يتمثل بسبع أنواع، وهم: النوع الأول ومعرف باسم الحرائق الكربونية، واللي أغلب الناس يعرفونه باسم الحرائق العادية أو حرائق المواد الصلبة. والنوع الثاني اسمه الحرائق الهيدروكربونية، واللي أيضا معروف باسم حرائق المواد السائلة الملتهبة. والنوع الثالث اسمه حرائق التجهيزات الكهربائية، اللي يكون نفس الوايرات والسوكيتات وغيرهم. والنوع الرابع اسمه حرائق المعادن القابلة للاشتعال. والنوع الخامس اسمه حرائق الغازات القابلة للاشتعال. والنوع السادس ويعتبر هذا نوع جديد واللي راح يكون اسمه حرائق الزيوت النباتية وشحوم الحيوانات. أما النوع السابع فاسمه حرائق الطبيعة، ألا وهي حرائق الغابات. والحين راح أفصل وأعرف لكم كل نوع من هذه الحرائق، تمام؟ أول نوع هو الحرائق الكربونية أو العادية أو الصلبة، وبعطيكم عليها أمثلة: نفس الأقمشة والخشب أو الورق أو الألياف النباتية وبعض أنواع البلاستيك والمطاط وغيرهم الكثير من الأمثلة. بمعنى أي شيء صلب يعتبر مواد كربونية قابلة للاشتعال. وبالنسبة لكيفية مكافحة هذا النوع من الحريق عندنا كذا طريقة: يا إن نستخدم الماء، أو نستخدم طفاية الماء، أو نستخدم طفاية البودرة الكيميائية الجافة، أو نستخدم طفاية الرغاوي، أو نستخدم طفاية مادة البوتاسيوم ألا وهي الطفاية الكيميائية الرطبة. وموضوع الطفايات راح أتكلم فيه بعدين بالفيديوهات الجاية، واليوم فقط راح أعطيكم نبذة عن كل طفاية لأي نوع حريق يتم استخدامها. والنوع الثاني من الحرائق هو الحرائق الهيدروكربونية أو حرائق المواد السائلة الملتهبة، مثل البترول والديزل والشحوم والكيروسين والأصباغ والمذيبات وغيرهم من الأمثلة. أما بالنسبة لكيفية مكافحة هذا النوع من الحريق فعندنا أكثر عن طريقة: يا أن نستخدم طفاية الرغاوي، أو نستخدم طفاية غاز ثاني أكسيد الكربون، أو طفاية البودرة الكيميائية الجافة، أو نستخدم طفاية الهالون. بس أنا الصراحة ما أنصح باستخدام طفاية الهالون، وطبعاً ممنوع منعاً باتاً تستخدمون الماء أو طفاية الماء لهذا النوع من الحرائق لأنه يسبب بانتشار الحريق. والنوع الثالث من الحرائق هو حرائق التجهيزات الكهربائية، وأمثلة عنها نفس التلفزيون ولا الكمبيوتر أو اللابتوب والأجهزة الكهربائية بكل أنواعها، والأسلاك والسوكيتات اللي موجودة بالجدار والثلاجات وغيرها الكثير، وأي شيء كهربائي أو يعمل على الطاقة الكهربائية. وبالنسبة لكيفية مكافحة هذا النوع من الحريق، يا أن نستخدم طفاية غاز ثاني أكسيد الكربون، أو طفاية البودرة الكيميائية الجافة، أو طفاية الهالون. ومثل ما قلت لكم قبل ما أنصح باستخدام الهالون. ولهذا النوع من الحرائق فأنا أنصحكم إنكم تستخدمون فقط طفاية غاز ثاني أكسيد الكربون، وبالذات بالأماكن المغلقة. وبخبركم عن السبب لما أنزل موضوع طفايات الحريق بالمستقبل.
وطبعا ممنوع منعا باتا انكم تستخدمون الماي او طفايات الماي، لان الماي يتلف الاجهزة الكهربائية، ولانه يعمل على توصيل الشحنات الكهربائية فيسبب فيوزات ويوصل الشحنات لجسم الانسان فيصاب بالتماس كهربائي. والنوع الرابع من الحرائق هو حرائق المعادن القابلة للاشتعال، وأمثلتها كثيرة جدا. عندكم نفس المغنيسيوم، الزنك، الصوديوم والزركونيوم والبوتاسيوم والكالسيوم والليثيوم والألمنيوم واليورانيوم والتيتانيوم والثوريوم وغير الكثير. وكيفية مكافحة هذا النوع من الحريق هو فقط بطفاية البودرة الجافة، وليس طفاية البودرة الكيميائية الجافة. في فرق بين الطفايتين. فطفاية البودرة الجافة تعتبر من كلاس دي، وموضوع الكلاسات هذا راح أشرحه إن شاء الله بالتفصيل في فيديو طفايات الحريق الجاي. وطبعا ممنوع منعا باتا استخدام الماي أو طفايات الماي، لأن الماي يتفاعل بشدة مع هذه المواد ويولد غازات قابلة للاشتعال. والنوع الخامس من الحرائق هو حرائق الغازات القابلة للاشتعال، مثل الغازات البترولية وغازات سريعة الاشتعال. وطريقة مكافحة هذا النوع من الحرائق هو استخدام طفاية البودرة الكيميائية الجافة أو إغلاق مصدر الغاز إذا أمكن. بمعنى يعني إذا قدرتوا توصلون لمفتاح سلندر الغاز علشان تسكرونه، وإذا ما قدرتوا عليكم فقط إنكم تستخدمون طفاية البودرة الكيميائية الجافة وفقط. والنوع السادس من الحرائق هو حرائق الزيوت النباتية وشحوم الحيوانات، وهذا النوع جدا مهم إنكم تركزون عليه، بالذات الأمهات والخوات اللي يقضون أغلب وقتهم بالمطابخ. وبعطيكم بعض الأمثلة عنه. عندكم الزيوت النباتية بشكل عام نفس زيت الزيتون، زيت الخروع، زيت دوار الشمس وغيره. وعندكم الزيوت الحيوانية والدهون والشحوم الحيوانية. وطريقة مكافحة هذا النوع من الحريق هو يا أن تستخدمون طفاية الرغاوي اللي يكون تصنيفها ABF فقط، وهذه الطفاية تم تصنيعها لمكافحة حرائق الزيوت النباتية اللي موجودة بالمطابخ. أو إنكم تستخدمون طفاية واللي تم تصنيعها حديثاً واسمها طفاية البودرة السائلة، وهذا يكون تصنيفها بحرف الكي، وهو نوع حرائق زيوت المطابخ. أو تقدرون تستخدمون بطانيات الحريق، وأنا أنصح بشدة وجود بطانيات الحريق بكل المطابخ، لأن جدا سهل استخدامها وما تسبب فوضى بالمطبخ. وأخيرا وليس آخرا، النوع السابع من الحرائق وهو الحرائق الطبيعية، وأمثلة عنها نفس حرائق الحدائق أو حرائق الغابات. وأفضل طريقة لمكافحة هذا النوع من الحرائق هو فقط الماء، كميات جدا ضخمة من الماء. بعد ما تكلمت عن أنواع الحرائق وعطيتكم أمثلة عنها وشرحت لكم كل حريق أي طفاية يستخدمون له، الحين راح أكلمكم عن طرق الوقاية من الحرائق. ولكن قبل ما أبدأ من الموضوع حبيت أني أخبركم عن نظرية حريق بغرفة وغرفة تحترق. أغلب الدول الأجنبية خصصت سرعة الاستجابة لحوادث الحرائق ب4 دقائق فقط، لأن إذا وصلهم بلاغ يقول لهم إن في حريق بغرفة معناته إن الحريق توه بدأ ويحتاج على الأقل 4 دقائق علشان ينتشر بالغرفة كلها. أما إذا كان البلاغ يقول إن في غرفة تحترق معناته إن الغرفة احترقت بالكامل والحريق قاعد ينتقل إلى الغرف المجاورة. وهذه النظرية اتكلموا عنها كثير ودرسوا عنها من سنوات طويلة، وحتى بأغلب الدول يدرسون هذه النظرية للإطفائيين المستجدين بالأكاديميات علشان يتعلمون عن سرعة الاستجابة. والحين خلونا نرجع لموضوع طرق الوقاية من الحرائق. أول شيء بتكلم عنه هو البرق والرعد والصواعق، وبالذات بفترة الشتاء أو بموسم الشتاء.
فإذا صادفتكم هذه الأمور الطبيعية أنصحكم إنكم ما تلمسون أي شيء مصنوع من حديد أو فولاذ، وحاولوا إنكم ما تستخدمون أي شيء يعمل على الطاقة الكهربائية، وتبتعدون عن التليفونات أو تغلقونها بفترة الصواعق، وما تستخدمون التليفون إلا للضرورة القصوى، ولا تطلعون من البيت بالذات إذا المناخ كان ممطر، لأن لا قدر الله إذا ضربت الصاعقة على أرض مبلولة من ماي المطر وشخص كان واقف على الماي راح تصيبه صدمة كهربائية. وابتعدوا عن صناديق الكهرباء اللي موجودة برا البيت، ولا تصعدون فوق سطح البيت أثناء الصواعق. وأنا عن نفسي بعد أفضل إني أسكر أضواء البيت الداخلية والخارجية أثناء فترة الصواعق والبرق. وثاني نصيحة للوقاية من الحريق هو عمل صيانة دورية لأنابيب الغاز وأجهزة التدفئة، وأهم شيء عمل فحص دوري لسخانات الماء اللي موجودة بالمطابخ وبالحمامات. بعطيكم معلومة مهمة، وأنا أعرف أن أكثر عن 90% من سكان الكرة الأرضية ما يعرفون أو ما يلتزمون بهذه المعلومة، ألا وهي عند دخول الحمام للاستحمام لازم تتأكدون من إغلاق مفتاح سخان الماء، لأن لو صار أي شيء لا سمح الله أو أي خطأ مصنعي أو السخان تحمل فوق طاقته راح يسبب للشخص اللي قاعد يتحمم بصدمة كهربائية، ولا قدر الله يتوفى على طول. وثالث معلومة أو نصيحة للوقاية من الحرائق هي تنظيف الشفاطات اللي موجودة بالمطابخ كل شهر، لأن الأوساخ تتجمع فيها، وهذه الأوساخ تتكون من الشحوم والزيوت والعفونة وغيرها، وكلها راح تسبب في حدوث حريق لو صار في التماس كهربائي أو إذا كانت درجة حرارة المطبخ عالية جدا. ويستحسن إنكم تركبون أجهزة كاشف الدخان وتحطون البطانيات وطفايات الحريق في بيوتكم أو في محلاتكم. ويستحسن أيضا إنكم تسوون خطط إخلاء وهمية وتتدربون عليها وتحددون نقطة التجمع علشان تقدرون تحمون أرواحكم وأرواح أفراد عائلاتكم. وخامس معلومة هي أن لا تحطون شوايات اللحم والخضار اللي تحتوي على غاز البروبان داخل بيوتكم، دائما خلوها برا البيت. سادس معلومة هي لا تخلون كواية الملابس شغالة لفترة طويلة أو حاطينها فوق قطعة من القماش، لأنها راح تسبب بوقوع حريق. وسابع نصيحة لا تستخدمون قفازات ورقية أو مطاطية أو بلاستيكية أثناء تحضير الأكل. ثامناً لا تحطون أي شيء أو أي مادة قابلة للاشتعال جنب الفرن أو الطباخ. وتاسعاً لا تحطون التليفون على الشاحن وتحطونه جنب راسكم وقت النوم، لأن أغلب بطاريات التليفونات مصنوعة من مادة الليثيوم أيون، وعادي جدا لو ارتفعت حرارة البطارية إنها تنفجر وتحترق. أما بالنسبة لأصدقائنا المدخنين، لا تطفون السيجارة وترمون البقايا من الرماد اللي موجودة بالمنفضة على طول بكيس الزبالة، لأن السيجارة ما راح تكون منطفية بالكامل وراح تسبب حريق بكيس الزبالة لأنه مصنوع من البلاستيك. وأبداً لا تدخنون فوق السرير، لأن أغلب اللحافات مالت السرير مصنوعة من مادة الحرير، ومادة الحرير تعتبر من المواد القابلة للاشتعال. وبعد لا تولعون السجارة وتخلونها على المنفضة وتروحون الله يعزكم للحمام أو للمطبخ أو لأي مكان، لأن عادي وإنتوا ناسين السجارة تسقط على الأرض اللي مثلا مفروشة بسجاد أو فيها مادة قابلة للاشتعال وتسبب بوقوع الحريق. وهذا الكلام كله موجه للأشخاص اللي يستخدمون الدخون والبخور في البيوت، فلازم تنتبهون يا جماعة. وبعد هذه نصيحة للوقاية من الحريق، وهي لا تحملون موصلات الكهرباء أكثر عن قدرها، بمعنى لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. ودائما تأكدوا من قوة الفولت اللي هو الشحنة، يعني مثلا لا توصلون سشوار قوة الفولت مالته 3500 فولت لسوكت كهرباء قوته 2700 فولت، أصلا على طول السشوار راح يفصل واحتمال يسبب انفجار. صدقوني يا جماعة صارت هذه الحركة معاي وأنا بأمريكا،
استشواري كان 4000 فولت وأنا ما أدري إن كهربتهم 2000 فولت. حطيت استشوار وانفجر عندي، فاضطريت إني أنا أشتري استشوار من عندهم يتحمل قوة الفولت اللي عندهم بأمريكا نفسها. ولا تجيبون موصل كهرباء واحد وتشبكون فيه أجهزة كثيرة، لأنه ما رح يتحمل الضغط العالي عليه ورح يسبب بحريق أو انفجار. وآخر نصيحة بقولها لكم هي إذا أنتوا كنتوا لا سمح الله بغرفة وكانت تحترق، لا تفتحون أي جامع أو شباك ولا تفتحون أي باب، على طول اطلعوا من الغرفة وسكروا الباب وراكم علشان ما يصير عندكم شيء اسمه الفلاش أوفر، وبالعربي اسمه الوميض الحراري. ولين هني نكون خلصنا موضوع اليوم. أتمنى أنه ينال رضاكم، وما أوصيكم أنكم تحطوا لي لايك حلو وتفعلون الجرس وتشتركون بعد بالقناة. كنت معاكم أختكم شهد محمد، أشوفكم بفيديو جديد بإذن الله. شكرا لكم، مع السلامة.